لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وخاتم المرسلين أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صدق الله العلي العظيم. نستقبل هذه الأيام ذكرى مبعث خاتم النبيين الذي أرسله الله سبحانه وتعالى رحمة للعالمين. هذه الذكرى المجيدة وهذه الذكرى المجيدة التي هي أعظم حدث في العالم. واقعا إنسان ذا يتأمل وينظر إلى الوضع العام يرى أن هذا الحدث من أعظم أحداث التاريخ تأثيرا في حجم التأثير وفي قوة الاستمرار. فحجم التأثير الشيء الذي يعني لا إشكال فيه أن الإسلام لم يدخل بلدا فانسحب منه وخرج عنه إلا في قضايا الأندلس، لأن الموقف صار من الطرف الآخر موقف إنهاء وذبح وقتل من دون إبقاء شيء من حرية للأفراد. هذا حجم التأثير وقوة الاستمرار والفاعلية في هذا الدين على طول الأمد وشدة العواصف والقواصف التي من شأنها أن تزيل أي دعوة. وأن من الملفت للنظر جدا يعني عن إنسان ذلك يلاحظ حدث واحد من الأحداث التي مرت بالإسلام والتي يفرض أن تعصف به قضية المغول. ابن الأثير حينما يتعرض إلى حادثة المغول يقول بأني لا أستطيع أني حجمت عن كتابتها، لأن أي إنسان يستطيع أن يكتب نعي الإسلام والمسلمين ويرى أنه الإسلام انتهى في الوقت الذي هو كتب كتاب هذا. أنهى كتابه بعد دخول المغول إلى بلاد الإسلام بحدود 10 سنين، بل لعله أقل من 10 سنين. أنهى كتابه كله ولم يتعرض لبقية الأحداث. أما ابن أبي الحديد فحينما يتعرض إلى هجوم المغول على بغداد يقول بأنه ثم انسحابهم في حدود سنة 46 أو 43 أو حدود بالأربعينات سنة 600 وكسر، حينما يتعرض إلى 640 وحينما يتعرض إلى انسحابهم في الهجمة الأولى يقول وهذا من أعلام النبوة، لأن النبي صلى الله عليه وآله وعد هذه الأمة بالبقاء ولو أن المغول دخلوا إلى بغداد واقتحموها لقضي على دعوة الإسلام وانتهت ولم يبق لها عين ولا أثر. ولكن الدعوة لما نراها بقيت متماسكة. فالمغول دخلوا في بلاد الإسلام سنة 616 هجرية، وكانت حسب ما يذكر بعض الباحثين أن الفكرة التي يحملونها هو أن هناك فساد في العالم وأنهم أرسلوا ليطهروا الأرض من هذا الفساد بالتدمير والإفناء. هذه يعني فلسفة حركتهم حسب ما يظهر من مكاتباتهم للملوك ومن تصرفاتهم، أنه هاي دعوتهم هذا أنهم جاءوا ليطهروا البلاد من طريق الإفناء والتدمير. دخلوا بغداد في سنة 656، توفي هولاكو وخلفه ابنه واستمر إلى سنة 680 ثم مات فخلفه أخوه، وإذا بأخ يعني بابن هولاكو الثاني نفسه يعلن إسلامه بنفسه، يعلن إسلامه ويسمي نفسه أحمد
وينقلب المغول الذين دخلوا ليدمروا الإسلام صاروا بأنفسهم مسلمين وجنود للإسلام ودعوة للإسلام، وبقي الحال كما هو، ولم تذهب الدعوة كما كان يتوقع ابن أبي الحديد، وكما يظهر من حديث المؤرخين جميعا الشيء الذي حدث شيء مو قابل للوصف، ومع هذا بقيت الدعوة متماسكة. طبيعي هذا نتيجة شيء لا ريب فيه، أن العناية الإلهية هي فوق كل شيء، ورعاية الحجة عجل الله فرجه الشريف الذي كما روى عنه وعن النبي صلى الله عليه وآله أن الانتفاع به في غيبته كالانتفاع بالشمس إذا جلدها السحاب، أن لهذه الرعاية أعظم الأثر لا إشكال. ولكن الموضوع قابل، لأن الدعوة من القوة ومن الحق، لأن الدعوة حقيقة من القوة التي تستطيع أن تقتحم هذه القوة المقابلة، فنورها من السطوع بحيث لا يمكن أن يقضى عليه. ونرى الأحداث تقلبت الأحداث والمسلمين سواء في انشقاقاتهم الداخلية وخلافاتهم العاصفة أم في الهجمات التي تعرضوا لها على مر التاريخ، وكانت النتيجة والعاقبة بقاء الإسلام وقوته يوما بعد يوم، وليس ذلك إلا لقوة الحقيقة. وعلى ذلك فيتوجه على المسلمين أن يتحملوا مسؤوليتهم في الاهتمام بهذه الحقيقة والرعاية لها، وأن من أهم قوة هذه الحقيقة هو الخوف من الله سبحانه وتعالى، لأن هذا الخوف يستند إلى حقيقة غير قابلة للتجاهل. لا إشكال في أنه مرت كثير من الدعوات بحالات تضحية وحالة إصرار وحالة مقاومة، إلا أنها حيث لم تكن تلجأ، حيث لم تنتهي إلى حقيقة ثابتة وإنما إلى عواطف هوجاء مؤقتة، انتهت بمضي الزمن. أما الإسلام فكان بنصيبه البقاء، لأنه يتقوم بالخوف من الله الذي هو الحقيقة غير القابلة للإلغاء. ومهما حاول العالم أن أي دعوة تحاول، أي مقاومة تحاول إنهاء يعني تجاوز هذه الحقيقة، إلا أنه بالآخرة هذه الحقيقة هي التي تفرض نفسها بحيث لا يمكن تجاهلها. وعلى ذلك على المسلمين أن يعرفوا أهمية ما أنعم الله به عليهم، والحمد لله على هدايته لدينه والتوفيق لما دعا إليه من سبيله. وقد أكد الإسلام، وهذه قضية هي التي لها أعظم الأثر في بقاء الإسلام، على أن الدين ليس هو انتساب صرف، وإنما هو انتساب وعمل. فقد ورد عن النبي صلى الله عليه وآله في نصوص كثيرة أن الإيمان إقرار باللسان وإذعان بالجنان وعمل بالأركان. روح الموضوع خوف الله، وآلته العمل بالأركان وإقامة الفرائض والشعارات والمواسم وإحياء المناسبات وتذكر الحدث والتأكيد على خوف الله سبحانه وتعالى وعلى هذه العقيدة الشريفة والتمسك بها. الآن نرى الشيء الذي يعني يلفت النظر ربما يعني يوجب الحقيقة نوع من الغفلة أكو عند المسلمين، أن المسلمين يحاولون أن يعرضون الإسلام ويأكدون على الجانب المشرق منه في جانبه ما يتعلق بالدنيا، في نظام الاقتصاد، في نظام التعايش، في حفظ المجتمع، في الجهات التي تذكر هذه لا إشكال أمور تستحق الإعجاب وتستحق الذكر وتستحق الفخر، إلا أن روح الموضوع هو خوف الله سبحانه وتعالى وتذكر الموت وما بعد الموت، وأن الإنسان يحاسب ووراءه يوم عسير. هذا اليوم العسير يجب أن يعد نفسه له، وذلك هو الحياة، هو الشيء الذي يحرك يعني الروح الحقيقية المحركة للدين. هذه القضية التركيز عليها من أهم الأشياء التي
ينبغي للمسلمين أن يهتموا بها